بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أسعد الله أوقاتكم وأهلا وسهلا بكم أعزائي الطلبة إلى درس جديد من دروس اللغة العربية للفصل الدراسي الثالث. أعزائي الطلبة، في درسنا السابق تعرفنا على كلمات جديدة وقصة جديدة بعنوان صوت المحبة. قرأنا القصة وتعرفنا على أهم الشخصيات فيها وكيف توالت الأحداث لتصل إلى النهاية الجميلة، حيث يطغى صوت المحبة الرقيق على ضوضاء الحقد والعداوة. واليوم ننتقل إلى كتاب النشاط ونقوم معا بحل التدريبات. هل أنتم مستعدون؟ هيا بنا. أعزائي الطلبة، انتبهوا جيدا. لدينا هنا في الصفحة 10 كلمات نقرأها أولا ثم نبدأ بحل التدريبات. هذه معظمة لهذا، حتى، سوى، لابد، كان، داخل، الآخر، لكنه، أثناء، يا للهول، بعدما، عبر، ليس، كلما، ذات، لا شك. ثانيا، ضع في الفراغ كلمة مناسبة من الكلمات السابقة ليكتمل المعنى في الجمل الآتية، أي علينا أن نختار الكلمات المفقودة من الجملة من الصندوق الذي أمامنا. نختار الكلمة المناسبة لنكمل بها معنى الجملة. ألف: لم أجد فراغ هذه الحقيبة في وسط الساحة. ما هي الكلمة المناسبة لهذه الجملة؟ هل يصح أن نقول حتى لم أجد حتى هذه الحقيبة؟ أو نقول مثلا كان؟ طبعا لا، لم أجد سوى هذه الحقيبة. إذن الكلمة المفقودة هي سوى. لم أجد سوى هذه الحقيبة في وسط الساحة. ننتقل إلى باء: أشعر بسعادة غامرة، فراغ، استعان بي أحد. إذن أشعر بسعادة غامرة كلما استعان بي أحد. تاء: صرف أخي معظم نقوده في شراء القصص. لاحظ أن الكلمة المفقودة هي كلمة معظم. الجملة التي تليها: صرخت أمي قائلة: يا للهول، عندما اكتشفت نفاذ الحلوى من الثلاجة. إذن كلمة يا للهول تستخدم للتعجب. سافرت إلى سلطنة عمان، فراغ، المنفذ الحدودي في حتى. هل نقول لابد؟ طبعا خطأ. هل نقول سافرت إلى سلطنة عمان أثناء المنفذ الحدودي؟ طبعا إجابة خاطئة. إذن نقول سافرت إلى سلطنة عمان عبر المنفذ الحدودي في حتى. الجملة التي تليها: التسامح هو أن نحترم فراغ لكونه إنسان. إذن ماذا علينا أن نحترم؟ نحترم ليس، نحترم لكنه، نحترم لابد. طبعا كلها إجابة خاطئة. إذن التسامح هو أن نحترم الآخر، نحترم الآخر لكونه إنسانا. ننتقل إلى السؤال الثالث: صنف الكلمات الآتية وفق المجموعة التي تنتمي إليها. انظر معي جيدا، لدينا
الكلمات هي كالتالي: التلال، الأعشاب، الصيف، الذئب، الجحور، الحساء، النهار، الغذلان، الغابة. ولدينا 4 مجموعات: مخلوقات، أزمان، مخلوقات تدل على حيوان أو إنسان، أزمان تدل على الزمن، الأطعمة ما تدل على الطعام، وأماكن ما تدل على المكان. نبدأ من أول كلمة. التلال على ماذا تدل؟ هل تدل على مخلوقات أم أزمان أم أطعمة أم أماكن؟ أحسنتم، إذن التلال تدل على أماكن. الكلمة الثانية: الأعشاب، على ماذا تدل هذه الكلمة؟ هل تدل على مخلوقات أم تدل على أزمان أم تدل على أطعمة أم تدل على أماكن؟ الأعشاب، إذن أعشاب تدل على أطعمة. ممتاز. الصيف، على ما يدل الصيف؟ هل يدل على المخلوقات أم على الأزمان أم على الأطعمة؟ إنه يدل على الأزمنة، إذن الصيف زمان ويدل على أزمان. الذئب، إلى أي مجموعة من هذه المجموعات؟ الذئب هل هو أماكن أم أطعمة أم أزمان أم مخلوقات؟ الذئب مخلوقات. أحسنتم. الجحور على ما تدل؟ هل تدل على مخلوقات؟ طبعا لا. هل تدل على أزمان؟ طبعا لا. هل تدل على أطعمة؟ لا. هل تدل على أماكن؟ نعم، إنها تدل على أماكن. إذن الجحور هي جمع ومفردها جحر وهو بيت الأرنب. الحساء، على ما يدل الحساء؟ يدل على مخلوقات أم يدل على أطعمة أم أنه يدل على أماكن؟ الحساء يدل على أطعمة. ممتاز. النهار، كلمة النهار على ماذا تدل؟ هل تدل على مخلوقات أم أزمان أم أطعمة أم أماكن؟ إذن هي تدل على أزمان. أحسنتم. الغزلان، الغزلان جمع مفردها غزال، والغزال على ما يدل؟ هل يدل على المكان أم يدل على المخلوقات؟ إنه يدل على المخلوقات. أحسنتم. بقي الكلمة الأخيرة: الغابة، على ما تدل كلمة الغابة؟ هل تدل على أماكن أم تدل على أزمان أم تدل على أطعمة؟ إنها تدل على أماكن. ممتاز. ننتقل للسؤال الذي يليه. هل هناك أي سؤال؟ من لديه أي سؤال فليسأل. السؤال الرابع أو التدريب الرابع: احذف الحرف الثاني من كلمة أجراس. إذا لدينا الكلمة تتألف من 5 أحرف: الألف، الجيم، الراء، الألف والسين. المطلوب أن نحذف الحرف الثاني أي حرف الجيم ونستبدله بأحد الحروف الآتية، ثم اكتب الكلمة الجديدة ومفردها. بمعنى أننا سوف نحذف حرف الجيم ونضع بدلا منه الحرف المبين في الصورة أمامنا. نبدأ بالحرف الأول، نحذف الجيم ونضع بدلها حرف الفاء فتصبح أفراس. أفراس. ماذا تعني كلمة أفراس؟ أفراس تدل على الجمع ومفردها فرس، وهو ما يدل على الخيل. الكلمة الثانية حرف الضاد. أجراس تصبح أضراس، ومفردها أو المفرد منها ضرس، وكل منا يعرف ما معنى الضرس الموجود في فمه. حاء، حرف الحاء.
أحراس. أحراس جمع، مفردها حارس الذي يقوم بالحراسة. حرف العين، نحذف الجيم ونضع مكانها حرف العين فتصبح الكلمة أعراس. أعراس جمع والمفرد عرس، وهو ما يدل على الفرح. أحسنتم، أنتم طلاب رائعون. ننتقل إلى الصفحة التالية. انتبهوا جيدا. أولاً اختر الإجابة الصحيحة. لدينا سؤال ولدينا مجموعة من الأجوبة، علينا أن نختار الإجابة الصحيحة لهذا السؤال. كان الرجل مستمتعاً بنكهة الأعشاب. نكهة الأعشاب تعني طعمها، لونها، رائحتها أم قوامها. نكهة الأعشاب تعني طعمها، إذن هي طعمها هي الإجابة الصحيحة. ننتقل إلى الجملة الثانية. لم يكن لدى الذئب خيار سوى البقاء عاجزا في مسكنه. ضد البقاء الرحيل، الاستمرار، المكوث، الانعزال. إذن ما ضد كلمة البقاء؟ البقاء تعني المكوث أو تعني الاستمرار. ما ضدها؟ هل الانعزال أم الاستمرار أم الرحيل؟ الرحيل. أحسنتم، إذن الرحيل هي ضد البقاء. كانت الغزلان تعدو فرحة عبر الجداول، والأرانب تقفز بالقرب من جحورها. هذه العبارة على ما تدل؟ هل تدل على الفرح أم تدل على الأمان أم تدل على الصداقة أم تدل على التعاون؟ انظروا جيدا إلى العبارة. الغزلان كانت تعدو فرحة عبر الجداول، والأرانب تقفز بالقرب من جحورها. إذن على ما تدل هذه العبارة؟ تدل على الأمان. أحسنتم. ننتقل إلى الجملة التي تليها. لفت انتباهه سلسلة معلقة من أجراس الريح. لفت انتباهه. ما معنى كلمة لفت انتباهه؟ التفت صوبه أم التفت حوله أم جذب نظره أم شتت تركيزه؟ لفت انتباهه ماذا تعني؟ تعني جذب نظره. أحسنتم. ننتقل للتدريب الثاني. حاكي التعبير الآتي بعبارة من إنشائك. لنقرأ التعبير. سمع الرجل صوت الجرس فقال: ما أجمل الصوت. إذن ما أجمل، هذه العبارة تدل على التعجب. نريد أن نكتب جملة أو عبارة تحاكي هذه العبارة ونستعمل فيها أسلوب التعجب. تأمل الرجل السماء فقال: ما أجمل السماء. إذن هنا هذه الجملة تدل على التعجب. ننتقل إلى السؤال الثالث. شعر الرجل بالأسف لحال الذئب بعد أن رآه. هات دليلا على ذلك من النص. ما معنى ذلك؟ يعني علينا أن نأتي بدليل يدل على صحة هذه الجملة، أي يدل على أن الرجل شعر بالأسف لحال الذئب بعد أن رآه وقد أصيبت ساقه. نقول: لم يسمح له ضميره أن يقتل الذئب، لذلك سحبه إلى الشجرة وحضر له ضمادة من الأعشاب
لف بها جرحه قبل أن يتركه وحيدا في الغابة. ننتقل للتدريب الرابع. متى ذهب رجل الفطر إلى بيت الذئب ليعلق أجراس الريح؟ متى؟ هل ذهب في الصباح أم ذهب في المساء أم ذهب عند الظهيرة؟ متى ذهب؟ أحسنتم، ممتاز، إنه ذهب في المساء عندما غطى الذئب في نوم عميق. ننتقل إلى الصفحة 12. انتبهوا جيدا. السؤال الأول: اختر مما بين القوسين المعنى الصحيح لما تحته خط. الجملة الأولى: تناءى إلى أذنيهما صوت جميل. ما معنى كلمة تناءى؟ ابتعد أم ارتفع أم جاء من بعيد؟ تناءى تعني جاء من بعيد. الجملة الثانية: كان رنين الجرس يرقق قسوة قلبه الجشع. ما معنى يرقق؟ يجعله مرقوقا، يجعله لينا، يجعله حسنا. ما معنى كلمة يرقق؟ أحسنتم، يجعله لينا. الجملة الثالثة: خطرت للرجل فكرة رائعة. معنى كلمة رائعة؟ مبتكرة، مروعة أم حسنة؟ ما معنى كلمة رائعة؟ حسنة، ممتاز. ننتقل للسؤال الثاني. حدد جمع المفردات التي تحتها خط فيما يأتي. لدينا جمل، في هذه الجمل كلمات تدل على جمع. نريد أن نحدد الجمع الصحيح لهذه الكلمات. نبدأ بالجملة الأولى: كان الرجل يطهو الطعام في قدر مكسورة. ما جمع كلمة قدر؟ قدر مفرد، ما جمعها؟ أقدار أم قدر أم قدور؟ إذن جمع كلمة قدر قدور. أحسنتم. الجملة الثانية: شعر الرجل أنه يعيش حياة أكثر سعادة. حياة جمع، حياة مفرد، ما جمعها؟ حيوات، أحياء، حيات. إذن جمع كلمة حياة حيوات. ممتاز. السؤال الثالث: حدد الجملة التي تخالف مدلول الفقرة الآتية. لدينا فقرة ولدينا 4 جمل. نريد أن نعرف هل هذه الجمل توافق أم تخالف مدلول الفقرة. استيقظ رجل الفطر باكرا وذهب ليطمئن على جرح الذئب. وجده مستلقيا عند مسكنه يراقب فراشة ترفرف بجناحيها، فقال: لا بد أن الذئب يعاني من شدة الوحدة. ليس سهلا أن يمضي وقته وحيدا. الجملة الأولى: رقة مشاعر رجل الفطر. هذه الجملة هل توافق الفقرة في مدلولها أم تخالف؟ رقة مشاعر رجل الفطر. إذن إنها توافق مدلول الفقرة. الجملة الثانية: تاء. شعوره بالمسؤولية توافق أم تخالف مدلول الفقرة؟ إنها توافق. الجملة باء. عظم إنسانيته
عظم إنسانيته. هذه عبارة توافق مدلول الفقرة السابقة. بقي لدينا العبارة الأخيرة ثاء، خوفه من العقاب. هل ذكر في الفقرة السابقة ما يدل على العقاب أو على الخوف؟ طبعا لا. إذن هذه هي الجملة التي تخالف في مدلولها الفقر، نضع عليها دائرة. ننتقل للسؤال الرابع. بين موقفك من الأفعال الآتية واكتب أوافق، لا أوافق، واذكر السبب. هذا موقف أي رأي شخصي، كل منكم يبدي رأيه في هذه المواقف ويذكر السبب. كان الذئب القوي يخيف الحيوانات في الغابة. ثانياً، نصب رجل الفطر مصائد للذئب. ثالثاً، لم يقتل الرجل الذئب بل عالج جرحه. الجملة الرابعة، أنفق الرجل أمواله كلها ليشتري أجراس الريح. كل منكم يكتب رأيه الخاص. والآن ننتقل إلى الصفحة 13 ونتعرف على رحلتي مع كلمة جدول. أولاً، تأمل كلمة جدول في المعجم. جدول اسم، الجمع جداول. الجدول هو مجرى صغير يشق في الأرض للسقيا. الجدول هو صفحة يخط فيها خطوط متوازية قد تتقاطع فتكون مربعات يكتب فيما بينها. جدول أعمال المؤتمر تعني قائمة بالموضوعات المراد بحثها. جدول الدراسة، الجدول الدراسي هو شكل يحدد مواعيد الدروس. جدول الضرب، ومن منا لا يعرف جدول الضرب في الرياضيات؟ إنه شكل يبين نتائج ضرب كل عدد في عدد آخر أو في مجموعة أعداد. نقول قدم جدولاً بأسماء الطلاب، أي قدم لائحة مفصلة بخاناتها. إذن ما معنى كلمة جداول في القصة؟ جداول تعني مجرى الماء. ننتقل للسؤال الثاني. مثل أمام زملائك المشهدين الآتيين. إذا المطلوب منك أن تقوم بعملية التمثيل أمام زملائك لكل مشهد من هذين المشهدين. المشهد الأول، قال صاحب المتجر وهو يهز رأسه: عذرا سيدي، هذا المال لا يكفي ثمنا مقابل هذه الأجراس. المقطع الثاني أو المشهد الثاني، قال رجل الفطر: هذا جزاؤك الذي تستحقه. إذن علينا أن نقوم بتمثيل هذين المشهدين. ننتقل للسؤال الثالث. كان ذلك صوت المحبة الذي يسكن قلبيهما ويعزف فيها ألحان أجراس الريح. بما شبهت الكاتبة صوت المحبة، وعلى ما يدل ذلك؟ هيا لنفكر قليلا. بماذا شبهت الكاتبة صوت المحبة وعلى ما يدل ذلك؟ ما زلت بانتظار الإجابة. أحسنتم، أنتم رائعون يا خامس. شبهت الكاتبة صوت المحبة
بإنسان محبوب يدخل القلب ويسكن فيه، يدل ذلك على صدق ووفاء كل من الذئب والرجل. بهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية درسنا لهذا اليوم. ألقاكم في درس آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.